السلام عليكم. النهاردة هنقول ال sounds of the letters، أصوات الحروف. إيه هي أصوات الحروف؟ هي سهلة. في البداية بفهم طفلي إن كل letters ليه صوت مختلف عن التاني، زي ما أنا ليا صوت مختلف عنك، أنت كمان صوتك مختلف عن أخوك، وكل letter من دول ليه صوت مختلف عن التاني. طيب يلا بينا نعرف sounds of the letters، أصوات الحروف. A makes the sound of A. B makes the sound of B. C makes the sound of K. D makes the sound of D. E makes the sound of E. F makes the sound of G makes the sound of G. H makes the sound of H. I makes the sound of I. J makes the sound of J. K makes the sound of K. L makes the sound of L. M makes the sound of M. N makes the sound of N. O makes the sound of O. P makes the sound of P. Q makes the sound of Qua. R makes the sound of R. S makes the sound of S. T makes the sound of T. U makes the sound of Ah. V makes the sound of V. W makes the sound of Wa. X makes the sound of X. Y makes the sound of Ya. Z makes the sound of Z. A. B. C. K. D. E. F. G. H. I. J. K. L. M. N. O. P. Q. R. S. T. U. V. W. X. طيب Y. هل كل الليترز ليها صوت واحد بس؟ لا، في بعض الليترز ليها تو ساوند، زي letter C و letter G. letter C has two sounds, hard sound and soft sound. hard sound اللي احنا لسه قايلينه دلوقتي لما قلنا letter C makes the sound of K، يبقى صوت letter C K ده صوت hard. لكن السوفت ساوند letter C if you find I E Y بيتغير صوت letter C، بيكون like letter S، يعني بيكون صوته S لو جه بعده I أو E أو Y، زي مثلا كلمة circle أو scent أو slender. كمان letter G has two sound, soft and hard. hard اللي احنا لسه قايلينه دلوقتي لما قلنا letter G makes the sound of G، يبقى letter G ليه صوتين G and J. امتى بيكون J؟ لما يجي بعده I أو E أو Y، زي جيراف زرافة، أو جرم جرثومة، أو طبعا الطفل بيحفظ مثلا كل مرة مثلا 4 letters، لأنه ومثلا بتشغلي له بقى الفيديوز كتير يكون فيها sounds of the letter، يسمع كتير أصوات الحروف، ده بيساعده أكتر إن هو يحفظ أصوات الحروف بسرعة. كمان بتختبريه فيهم، مثلا ان انت تساليه بقى تقولي له ايه which is the letter makes the sound of D، ايه الحرف اللي صوته D، which is the letter makes the sound of K.
وبعدين هقول لكم ازاي يفرق الطفل بين لتر سي ولتر كي في الصوت. امتى لما اسمع ك اكتب سي، وامتى لما اسمع ك اكتب كي. امليه بقى، مثلا اقول له مثلا رايت ك، رايت اه، رايت كوا، رايت ر، رايت كس، رايت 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 ها. لما يحفظ طفلي كل الساوندز اوف ذا ليتر، الاصوات الحروف كلها، ببتدي بقى اشرح الشورت فاولز ويبتدي يعمل بليندنج تو ساوندز. وده اللي هنقوله ان شاء الله المره الجايه.